مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الاجواء الجميله، اجواء الجامعه حسن الثاني. اذكر معنا اليوم عندك اليوم اما النجاح يا اما الخفاج، وممكن اذكر بان هنا من ينجح وهنا من يعود. وذكر بان هناك الاحترام في الدوره العاديه، وفي الخفاج مستحيل ان يكون الاحترام. عندك النقله، عندك جبد ومديها في الخوف لبخوف. هذه نصيحه اعطيها للجمهور. يلا ان شاء الله.